السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا في هذا الفيديو هذا بنتي حدايا هي مسكينه بغات تبان ولكن بنتي ظروف حكمات. المهم ما علينا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا في هذا الفيديو هذا نتمنى نلقاكم في احسن حال. اللهم لك الحمد والشكر. الله يرحم بابا ويرحم جميع موتى المسلمين يا ربي، ويجدد عليهم الرحمات. صراحة اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. كلشي زوين من عند الله، كلشي زوين. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر لله. الكلمة هي اللي كتصبر الواحد وصافي، اما اللي في القلب ربي اللي كيعرف شنو في القلب. اللهم لك الحمد والشكر. المهم اليوم فيديو جديد، غنشارك معاكم. شنو غادي نشاركو؟ واحد ال produit زوين كيغسل الحوايج، رائع الصراحة. حويجات بنتي اللي شنو نقول لكم بيض ما خصها كاع تلبسهم، ولكن الحمد لله هذا ال produit هذا زوين، صبن ليا غزال وما مرة ما جوج، يعني دابا راه واعر. المهم ما لقيت شي واحد في حاله، ضروري من جافيل، ضروري من هذا، ولكن هذا كنديروه في الماكينة ما تعذبي يدك ما والو. غنشاركو معكم في هذا الفيديو هذا، وبقاو معنا تشوفوا شنو غادي نديرو في هذا الفيديو. والحمد لله والشكر لله على كل حال، اللهم لك الحمد يا ربي. وهذا ما كان، بقاو معنا. ها انتم ال body ديال بنتي، التريكو ديال بنتي، شوفوا كي داير بالطبايع. الصراحة التيد اللي لقيته كيغسل ليا بلا جافيل بلا حتى شي حاجة. المهم نرجعو نجربو بهذا هاد normalement مصبنا على حساب كيف بحال هكا الشكلاط داك التخربيق، ولكن دابا على وديت المرقه وهذه غنشوفو الا خرج مزيان نقول لكم، ما خرجش مزيان نقول لكم. ها انتم شوفوا الطبيعة اللي فيه. الصراحة هاد التيد كيغسل ليا داكشي زوين. هو الصراحة هاد التيد جديد، الصراحة واعر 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 زوين. ها انتم المهم غنزيد معاه شي حويجات بيضين، كنديروش بزاف، غنزيد معاه شي حويجات بيضين ونديرو تصبر فيه حتى طبعه. المهم دابا راه نشرتو، عاد فكرت انني خصني نصورو. هانتوما شوفوا دوك الطوايع كي كانوا. ها هنايا عاوتاني، هانتوما هانتوما زعما ما شاء الله. دابا زوين، ما عرفت يبقى زوين ولا غادي يبدلو عاوتاني. المهم رائع الصراحة، رائع، ما ندمتش عليه، واخا غالي شي شوية وحتى الاخرين غاليين، هو زعما هذا احسن الصراحة. زوينة هاد الصفايه، كتعصري العصير كتحطيه يتصفى فيها صافي، وفيه داك الدواز كيدوز ولا كلشي ساهل صراحة. اللي ما بغاش هذا الصفايه زوينة. هانتوما كتحيد حتى من هنا كتلصق، كنوري راسي. المهم صافي كتصفى ليا العصير ديالي صافي ونشربوه عند سيناتو. هنايا غنشارك معكم الوصفة ديالي اللي كندير. المهم الكوكوط ديالي كتصفى حيت فيها المرقه باش نتغطيو. وهنايا غادي نوجد خبيزات اللي تخمين برغرات ولا التخربيق باش هكايا داك ما كتوحل شنو غنطيبو الغدا، زعما اللي غندي معاه هذا الغدا. ايوا كندير هادو مرة مرة باش كنعمروهم ساهلين نديهم معاه. المهم ما كيضيعوش، هما كنديرهم في الفريكو كيبقاو. كنديرو force، الكمية ديال ال force كتكون اكثر من الكمية ديال spécial صافي. شوية د الملحة وخميره الحلوة ما كاملاش نصها تقريبا، نيدو الا كنتو غتعجنوا بالحليب ما كديروش نيدو، كديروا غير الحليب. انا حيت ما غنعجنش بالحليب غندير غير نيدو صافي. وهذا وخميره الخبز حتى هي كنت غنساها. وهنا كنزيدو الخميره تاع الخبز حتى هي تقريبا معلقه صغيرة على حسب الجو صافي، باش دغيا دغيا تخمر لينا صافي. وشوية الزيت، زيت العود من الاحسن. المهم نزيدو زيت العود هي اللي كتعجبني انا في الطياب وفي كلشي. نتوما زيدو زيت الرومية الا كانت كتعجبكم، كان ما تزيدوهاش. المهم نخلطو هادشي نطلق، نخلطوه بالماء، نديرو الماء. وصافي نجمع العجينة ما دافت. وهادو هما الخبيزات ديالنا، هادو اللي دهونين درت فيهم شوية الهريسه والمطاط، والاخرين بغيت نخليهم هي هكا، كنت غندهنهم بصفر البيض. صافي ساعة قلت بلاش خليهم يحمروا اللون ديالهم. هذا ما كان. هادو هما الخبيزات ديالنا، نتوما بداو كيخمروا دايرين، ندخلهم نيشان الفران يطيبوا. وهادو هما الخبيزات ديالنا من بعد ما كيطيبوا، هادو اللي كانوا دايرين بالسميده، ماشي سميده spéciale، المهم هادوك اللي دهنت فيها شوية، هاد اللي دهنتها مزيان، هادي ما دهنتهاش، هادي مدهونه. المهم هادو اللي فيهم الحار ما غاديش هو يبغي ياكلهم وغياخذوا هادوك اللي فيهم الحار. المهم هادو اللي فيهم الحار بغيتو تبنوا تمشي عند الهريسه ماشي بزاف، كيجيو الصراحة واعرين رطبين هشاشين سخونين وسخونين. هانتوما محمرين صافي des sandwichs وصافي. هانتوما كنغطي عليهم، نغطيو عليهم بشي ميكا ونخليهم تتبرد تحتاجهم. وهنايا طحنت الدجاج مع هذا شوية د العطريه وداكشي، وشوية د البصله وشوية ديال البيضة وشوية ديال الطحين، طحنتهم وخلطتهم وكيجيو بحال هكا. تقدروا ديروهم في الثلاجة باش هذا يشدوا شوية راسهم. انا ما درتهمش حيت محتاج بهم دابا. وشريت بصيله وقطعتها حتى هي ودرت دويرات، وغادي ندير شحره بما تشحرات هي نحيدها وندير ديك الساعة على جنب الدجاج ديالي. صافي ملي يطيبوا دوك الكويرات ديال الدجاج نعمر بهم دوك les sandwichs ديالنا، ونقطعو مطيشه حتى هي طوماطيش. ما عنديش الخص، ما عنديش معاه بزاف اصلا، المهم ما عنديش معاه، هو ما دايرش هو راسي ولكن ها هما les sandwichs ديالنا الصراحة كيجيو واعرين. هذا ما كيبغيش مطيشه ما درتهاش ليه، كله شنو كيبغي. نشوف ساجد حتى واش تبغي تاخذهم ولا لا. المهم شي فيه هاد السانوج من الفوق شي ما فيهش. تيجي الصراحة واعرين خبيزات، يا سلام يا سلام يا سلام. ديك ديال داك الفيلم. ايوا هذا ما كان، نتعشاو نتوما معنا. ها نتوما كيفاش كيجي داك الدجاج وداكشي كله كيجي رائع، صحة وراحة. وهنا كيكون سالا الفيديو ديالنا، نتمنى يكون عجبكم ويلقاكم على خير، والى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم الى مرة اخرى. المهم ما تنساوش تجربوا هاد الوصفة، الصراحة كتجي واعرة واعرة واعرة. قولوا لي ما كنعرفش السندويتشات. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. والحاجة ديال الدار بصح كتكون احسن من ديال الزنقة. ايوا اللهم لك الحمد، اللهم اديم نعمه وحفظ من الزوال. والى اللقاء الى مرة اخرى ان شاء الله، فيديو جديد ان شاء الله معنا.